بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نسيو نحلو هذا ليكزارسيس نفهمو كاع لي انستركسيون اللي راهم هنايا. يقولك implémenter ce programme ومن بعد compiler et exécuter. copier coller نديرو new file enregistrer سمي exemple 1 نديرو l'extension C ونenregistrer من بعد قالك compiler et exécuter. compiler c'est bon. exécuter afficher celle-là. Je vais vous afficher la valeur de 10 3 fois 10 et 10 et 10 le nombre 10 au carré est 100. دوك نسيو نفهمو هذا الشيء. عندنا هنايا دياز include stdio.h هذه بيبليوتيك تاع printf و scanf. هذه كون ما نديروهاش printf هذه ما تخدمش و scanf تاني ما تخدمش. عندنا هنايا دياز include mat.h هذه تاني كون ما نديروهاش صوالح تاع المات ما يخدموش. عندنا دياز define ان فوا 3 هذه define تاع لي كونستانت اعداد ثابته راني ديجا فهمتها في الكور تاع لي فاريابل روحوا شوفوها تما. السينتاكس تاعها كيما هاك دياز define لو نو تاع الكونستانت اللي هو ان فوا والعدد تاعه 3 مين. هذا بروغرام برينسيبال هذه الديبي لا كولاد ديبي وهنايا فان. عندنا هنايا int y لا ديكلاراسيون تاع لا فاريابل y. عندنا هنايا int x reçoit 10 هذه لافيكتاسيون تاني راني دايرتها في الكور تاع لي فاريابل x نعطوها 10. بعد عندنا هنايا print f je vais vous afficher la valeur de pourcentage d fois x n fois. هذه pourcentage d الاولى تاع الاكس والبورسونتاج دي الزوجه تاع الان فوا. تما هنايا يروح يشوف الاكس شا عندها 10 تما يكتب لنا هنايا 10 يعاود يشوف ان فوا لا فالور تاعها شاه اللي هي 3 يجي هنايا يافيشي لنا 3. كون ما نديروش هاد لي بورسونتاج دي ما يافيشي لنا والو ما يخرج لنا والو. سي بون. هنايا ندير روتورا لا لين باش ما يجوش متلاصقين كيما قبيله كانوا متلاصقين. عندنا هنايا تاني برينت اف بورسونتاج دي اي بورسونتاج دي اي بورسونتاج دي. بورسونتاج دي الاولى هذه تاع الاكس الاولى بورسونتاج دي الزوجه تاع الاكس الزوجه والثالثه تاع الاكس الثالثه. سي بون. عندنا هنايا y reçoit x fois x هذه النجمه اللي هي فوا y reçoit x fois x. من بعد عندنا print f le nombre pourcentage d au carré et pourcentage d. pourcentage d الاولى اللي هي تاع الاكس وبورسونتاج دي الزوجه تاع الاي. نعاودو كومبيلو اكزيكوتو نشوفو شنو يخرج لنا. عاود افيشنا je vais vous afficher la valeur de 10 3 fois 10 et 10 et 10 le nombre 10 au carré est 100. هنايا نفهمو باللي print f permet d'afficher des messages. هنايا رانا نشوفوها في print f وراها تافيشينا لي ميساج كيما كتبناهم افيشيتهم لنا. البورسونتاج دي تاع الانت اللي هما الاكس والاي وهذه الان فوا ديفاين كونستانت. ميرسي دو فوتر اتونسيون.